احنا هندرس ايه في الكورس. اول حاجة بنبدأ من الاول خالص ليفل 1، نبتدي ياخد الحروف. هو ده اللي احنا عاوزينه عشان يبتدي يتعلم القرايه. مش هينفع اعلم طالب conversation اذا كان مش عارف يقرا. هيقرا conversation ازاي لما يجي يدرسها بعد كده او يذاكرها مع نفسه ومش عارف يقرا؟ فاول حاجه لازم نتعلمها هي الريدنج، القرايه. فبنتعلم من اول الحروف، بعدين CVC words، short vowels long vowels، وبعدين نبتدي اتعلم الكلمات الطويله وتركيبات اللي هي letter combinations اللي هم الحروف مع بعض زي كلا بلا. الحاجات دي لما تيجي مع بعض ليفل 5 اهم ليفل بالنسبه لي، يعني حتى في كبار مش عارفين يقروا كويس برشح لهم ليفل 5. ليه؟ لانه في تركيبات حلوه جدا اللي هي TION بتنطق عشان SURE بتنطق جر، زي treasure translation. فالطفل صغير ممكن يبقى عارف يقرا كويس لانه درس الحاجات دي، وحد كبير ما بيعرفش لانه ما درسهاش. هو ده كل الفرق. ملوش دعوه بقى الطالب ده سنه قد ايه. مجرد ما بنتعلم القرايه، طبعا مش بناخد الكونفرزيشن بعد ما نخلص القرايه، لا، مجرد ان الطالب بس يبتدي يعرف يقرا شويه ببتدي اقدر اديله conversation. يعني احنا ممكن نديله حاجات بسيطه في level 1 لان هو هيتعلمها تلقين، مش هيعرف يقراها اصلا. say what's your name, how old are you, how many colors, what is this, what's that, are you hungry. الحاجات دي اذا ما عرفش وده عادي، يعني هو لسه بيتعلم تلقين. بيبتدي يتعلم بقى الكونفرزيشن بجد من ليفل 2 وبيتقيم عليها، بيكون عليها امتحان طبعا شفوي. الكلمات انا عارفه ان هي بتهم اولياء الامور جدا وبيحتاجوها في المدرسه وكل ده. عندنا كده كده ديكتيشن، يعني املا على كل سيشن، ده غير ان احنا بنراجع كل سيشن باذن الله. خلاص كده خلصنا ليفل 2، بناخد الكونفرزيشن من اول ليفل 2 وبنبتدي نعلى بيها واحده واحده لحد ما يبتدي الطالب يوصل لليفل B1. ايه بقى ليفل B1 ده اللي هو في برضو فيديو كنت وريته والطالب اللي وصل معانا الليفل B1 وما شاء الله بيتكلم بطلاقه حلوه جدا، يعرف يتكلم English with an accent, an American accent. It was يعني super amazing. I'm so proud of him until now. فهو ده يعني اغلب محتوى الكورس عندنا، ان احنا بنحاول نوصل الطالب اللي ما بيعرفش يقرا انه يعمل conversation، انه يتكلم مع اجانب، نبقى فاهمهم. بنحتاج طبعا ولي الامر ان هو يتابع معانا، مش هينفع بس ان احنا نكون سايبينه كده للتيتشر، لا لازم نتابع معاه، تساله عملت الهوم ورك ولا لا، طيب حليت، طيب ذاكرت. كل ده بيفرق جدا. الطالب ولي الامر المهتم الطالب ده بيفرق جدا عن طالب ولي امر مش مهتم. فجنب الكورس انا لازم اكون متابع معاه، لازم اشوف درجاته. كل دي حاجات تفرق جدا. لو انا فعلا عايز ابني يتكلم انجليش، مش هينفع بس ان انا ادفع فلوس واقول خلاص هو هديله الكورس الموضوع انتهى. لا، تابع معاه، شوفي وصل لفين، شجعيه، قولي برافو عليك انت طلعت الاول، وهكذا. كل دي حاجات بتفرق جدا جدا ان الطالب بيحب اللغة ويتحمس انه يتعلم. Thank you so much.